سارعي للمجد والعليا. خليني أحكي لكم مقدمة شوي. من وين أنا؟ أنا أردني، أصلي فلسطيني، عشت بالسعودية، صاحبت سوريين فلهجتي مالت لهم شوي. في ناس كانوا يفكروني مصري، فصراحة يعني سلطة مش عارف، وأكتر سؤال بنسأله أنت من وين؟ المهم، أول وثاني ابتدائي درستهم بالأردن، تعلمت فيهم إنجليزي منيح، غير إني كنت أحضر أفلام كتير، كنت أتدرب أحكي بالإنجليزي مع أختي الكبيرة. لما صرت صف ثالث انتقلنا على السعودية، وتفاجأت إنه هناك ببلشوا ياخذوا إنجليزي من الصف السادس، أو على الأقل وقتي ما بعرف هلا. بتذكر إنه وقتها إجا الأستاذ وحكى بكرة تسميع الألفابت، وكل الطلاب انجنوا. اوكي. احكي لكم شغله بصراحه بيني وبينكم تحكوش لحدا. قال وهو ينشر الفيديو على اليوتيوب: لما كنت صغير كنت غبي. ليش بحكي هيك؟ لاني بس اتذكر الاشياء اللي كنت اعملها بستغرب من حالي. خليني احكي لكم مثال. مدرستي القديمه كان فيها مسبح، وكانوا يحكوا لنا انه في مي فاتحه ومي غامقه، واذا ما بتعرفوا تسبحوا بالمي الغامقه اسبحوا بالمي الفاتحه. فكرت، ويا ريتني ما فكرت، ما بيفرق معي لون المي، ونطيت بالمسبح هيك، وشفت شريط حياتي، وبلعت نص مجال المدرسه. موقف تاني يدل على غبائي وانا صغير. كل يوم كان يجي الأستاذ ويسألنا كم تاريخ اليوم، وكل مرة حدا يرفع ايده ويقول التاريخ: 17 واحد، 25 واحد، 12 2. وكل مرة كان الأستاذ يكتب التاريخ على اللوح. فكرت للأسف واستنتجت وقتها إنه تاريخ اليوم بتحدد بناء على الرقم اللي بيحكيه أول واحد بيجاوب. بالحصة اللي بعدها إجا الأستاذ: كم تاريخ اليوم؟ بارت: 38 27. بس طبعا الغباء بيجيب مفعوله اوقات. وانا بالصف الثاني اقترح علي ابوي انه يسجلني بفريق كرة السلة تبع المدرسة، وسجلت. كان الفريق اللي سجلت فيه بتدرب كل يوم بعد ما تخلص كل الحصص. ولما تفكر من منظور بارت اللي عمره 7 سنين، اروح اتدرب مع الفريق ولا اروح على الباص وارجع على البيت والعب بلاي ستيشن؟ عملت هيك كل يوم، وراحت علي كل حصص التدريب وكل المباريات وكل البطولات. على الفصل اللي بعده اجى وقت تكريم الفائزين، وانا جاي متاخر. حكوا لي: انت مش مسجل بفريق كرة السلة؟ روح وقف مع فريقك. رحت، ولاني ما حضرت ولا تدريب ما كنت بعرف مين فيهم فريقي، فتصرفت التصرف العاقل اللي ممكن اي حدا محلي انه يعمله. وقفت ورا فريق عشوائي، وبعدين كرموا اللاعبين واعطونا ميداليات، وصار عندي ميداليه بكره السله، وانا بحياتي ما لعبت كره سله. والقصه ما بتنتهي هون. باليوم اللي بعده شافني ولد وسالني: انت بارت؟ اه. انا معك في فريقك، للاسف خسرنا وما كرمونا. يعني مو بس كنت واقف مع فريق عشوائي، كنت واقف مع الفريق الفايز، وكرموني بس لاني كنت واقف معهم. الصف الثالث في السعودية، في حصة النشاط، الحصة الفراطة اللي ما إلها داعي. حكى لنا الأستاذ: اللي عنده أنشودة وأغنية يطلع يورينا مواهبه. طلع الأول. كنت أمشي في الحديقة نانا. طلع الثاني. سنخوض معاركنا معهم. إجا دوري، طلعت، والإشي الوحيد اللي بتذكره أغنية أخذتها في الأردن عن الآيس كريم. بلشت: I like ice cream, I like ice cream. What about you? What about you? What about you? وش ذا؟ أنا حسب حتقول انشودة عن الأم أو الوطن، جاي تقول لي آيس كريم؟ أقول أجلس. ومن يومها دمرت ثقتي في نفسي. يعني شو بعرفني شنو على الأنشودة اللي بدك إياها؟ شو ذنبي إذا أنت بتحكيش إنجليزي؟ لا يقدرون موهبتي. لما يجي وقت الفسحة، أو كما كنا نسميها مدرستي القديمة الفرصة، كانوا الطلاب بيلعبوا كرة قدم بينين في مي مليان تراب. وأول لعبة ألعبها بحياتي، بوم، إجت الأنينة بوجهي، صاروا يضحكوا علي. أنا أصلا ما عمري لعبت كرة قدم أنينة تراب، شو بعرفني؟ ولا حتى لعبت كرة قدم حقيقية. مدرستي القديمة كان فيها مسبح.
بكره الكرة، بكره مدرستي، بكره حياتي، خلاص تحكوش معي، باي. بعرف اني حردان، بس قبل ما تروح بدي احكي لكم شكرا على 300 مشترك. بعرف ان المفروض اعمل فيديو انه شكرا على 300 مشترك بدل عملت فيديو كنت غبي وانا صغير، بس لا جد شكرا لكم على دعمكم، بتمنى اذا ما كنتم مشتركين تشتركوا واحضروا هدول الفيديوهات. خلص باي عن جد.